دي الكتله بتاعتها. كده مفهومه ولا ايه؟ دلوقتي انا عندي حيطه، بس لو سمحت، حيطه مفتوح فيها حته متسننه بالمنظر ده، وبعدين في شباك، الشباك ده عباره عن تجويف في الحيطه وتحته في جلسه بارزه. وبالتالي لما اشوف الكلام ده بلان هشوف نص دايره منقط جوه ونص دايره تقيل بره. الكلام ده بالظبط هو اللي جنبه، بس الفرق انه بدل ما هو نص دايره عباره عن نص مسدس غاطس ونص مسدس بارز. الكتله اللي في النص عباره عن اوضه فيها مربع جوه فاضي وفي قرش جوه، قرش بره على الوجه. وبالتالي لما ابص اشوف الكلام ده لو بصيت للبلان هتبدا تشوف البلان زي ما انتم شايفين كده، واشوف الواجهه كده. لو بصيت الكلام ده للواجهه اهو، لو بصيت الكلام ده للمنظور اهو. في مشكله في الكتله دي؟ طيب هي مشكلتها ان احنا بقى نرمي باللحظه. تعالوا نبدا واحده واحده، ونبدا بالجزء السهل. ولنفترض ان هبدا بالتجويف اللي زي ده. مين هيرمي ضل على مين؟ اللي بارز بره اللي هي الحيطه هترمي على الحيطه اللي غاطسه جوه. ده اول مستوى هيرمي ضل. ايه المستويات الثانيه اللي هترمي ضل؟ المستويات اللي نورت. انهي مستويات هتنور؟ البطنيات دي كلها مضلمه، يبقى مالناش دعوه بيها. طب الراسيات اللي زي دي ده وده وده في الضل، يبقى اللي هيرمي ضل، اللي هيرمي الضل بتاعي 1 2 3. يبقى انا عندي الفيس الخارجي ده و1 2 3 دول هيرموا ضل. نبدا نرمي الضل. مين اللي مش فاهم؟ دول جاي كده جاي كده، يبقى اللي في الضوء هو اللي هيرمي ضل، اللي في الضلمه مش هيرمي. لو الضوء جاي من ناحيه الماوس دلوقتي، هل انا شايف الضلع من الناحيه دي؟ اللي الجناب اللي الناحيه دي في النور، ولا انا شايفه اللي هناك؟ اللي هناك دول اللي منورين. وهنشوف دلوقتي بيرموا ضل فين. هنشوف دلوقتي نخلص ونشوف. نبدا نرمي ضل الفيس الخارجي الاول. نبدا بالضلع ده. انه ضلع اللي هو الخط ده اهو، اللي هو عباره عن في البلان النقطتين دول. نرمي ضلهم 45 45 لحد ما يقابل مين؟ لحد ما يقابل الحيطه. ويقابل مين فوق؟ 45 اللي جاي كده. ويبقى انا عندي ده ضل الخط الامامي اللي هنا. ماشي الكلام؟ انا برمي ضل مين دلوقتي؟ ضل ده اهو. ادي نقطه ضلها هنا. النقطه الثانيه اللي تحت ضلها فين؟ على نفسها فين؟ في الارض ولا في الحيطه؟ في الارض. يعني هي النقطه دي. يبقى الضل بتاعي اهو. ادي اللاين الاولاني، وادي اللاين التاني. تمام كده؟ انا ليه برمي ضل الخط مش مستوى؟ لان انا برمي ضل الورقه بتاعت الحيطه. فالورقه بتاعت الحيطه دي مقطوعه عند الخطوط دي، يبقى انا برمي ضل الخطوط بس. لسان الخط مين التاني؟ الافقي ده. عندي منه كام نقطه؟ واحده اللي هي دي، يبقى محتاج اجيب اللي جنبها. يبقى 45. طب واحد ناصح شويه يقول لي ما الخط ده هيبقى شبه بعض، يبقى على طول اشد من هنا اصلا. واحد تاني يقول لا انا عاوز ارمي الضل. ماشي، انت مبسوط ارمي الضل. ده فين؟ اللي هو ده اهو. تقوم رامي 45 وطالع راسي، هتكتشف ان هي نفس النقطه. يبقى الضل بتاعي ادي تاني خط. واحد يقول لي طب انا هوجع دماغي ليه؟ هو مش الفيس ده كله موازي للحيطه؟ وهو كده كده انا برمي ضل اهو طلع على الحيطه.
طب ما نرميه على الحيطه وخلاص. يعني اعمل ايه؟ يعني خد لي كوبي من كل الفيس ده وانقله كده. الكلام ده صح؟ ايه المشكله؟ المشكله بقى فين الضد؟ الجزء ده بس. دلوقتي هو انا كنت برمي ضمن مين؟ اللي في النص ده اللي بيرمي ولا اللي بره كله هو اللي بيرمي؟ يبقى المفروض اللي منور مين؟ ده ولا ده؟ الاولاني دوت ولا التاني؟ الحته دي اللي منوره ولا مضلمه؟ جميل. يبقى الظل فين؟ هو الزون ده كده. يبقى الظل هو الحته دي. زائد دي. اشمعنى دي؟ ما احنا دي اول حته كانت جايه في البلان معايا، يبقى ده الظل بتاعي بتاع الحيطه على الفاكس. امال ايه اللي جه بره هنا ده؟ مالناش دعوه بيه. الدهب. سهل الحته دي. الجزء اللي في البلان جه منين؟ تعالى. الجزء اللي في البلان تعالوا نجيبه هنا. الجزء اللي في البلان اول خط عندي، اول خط اللي هو الخط الرأسي ده اهو. تعالوا نرمي ضل. النقطة اللي فوق 45 واللي تحت 45 ونطلع رأس. ايه المشكلة؟ بنتكلم ليه؟ لو حد عاوز يسأل في حاجة يسألني. أنا برمي ضل اللاين ده اهو. لا قصدي برمي ضل اللاين ده اهو. ادي النقطة الأولانية صح؟ النقطة الثانية فين؟ النقطة الثانية في اللاين اللي هي دي، اللي هي فين في البلان؟ اللي هي دي. وبالتالي أنا محتاج أوصل ده اهي بدي. ادي التوصيل 1 2 1 2 بس. وبالتالي أنا عندي الحتة دي كلها ظل. ماشي الكلام؟ هو انا فاهمه يعني انا فاهمه طريقتها في كده ازاي، مش فاهمه هي ليه يعني ليه كانها مثلا مفصوله او مش فاهمه مثلا ان هم عباره ان الظل يبقى مفصول كله بعضه. جميل. ما احنا قلنا ان الخط ده هيبقى هو الحيط. كأن انت رحتي عامله كده. ايوه يعني ماشي؟ ظل ايه اللي مش هيبان؟ ليه مش هيبان في البلان؟ لا ما هو انا عندي ده بلان يعني انا بقطع في النص. كلامك صح لو هو ليه قوي. زميلتنا بتقول طب ما المفروض الظل ما كانش يبان في البلان لانه جوه ورا الكتله، مش السقف مداري؟ لا بس ده بلان. بلان مش ليه قوي. يعني انا قاطع في النص وشايف. لو مدولك ليه قوي ما كانش هيبان فعلا. طيب هعمل ايه هنا؟ هتنقل نفس الكتله كده تاني كلها من هنا لهنا، ويبقى الظل بتاعي فين؟ وطبعا اللي تحت زي نعم. ليه الظل هنا؟ ما هي نفس الحيطه اللي راميه هنا هي نفس الحيطه اللي راميه هنا. هي انا برمي ظل الحيطه اللي بره دي جوه، وبالتالي هي الحيطه دي هي الحيطه دي، الاثنين زي بعض بالظبط. وده برضه يديني الناس الاذكياء ان في الامتحان لما الاثنين شبه بعض اعمل واحد ونقله في الثاني. نعم؟ اكيد طبعا. تتكلم في ايه يا ابني؟ بص يا جماعه، اي دكتور في عماره لازم يشبيه. وبالتالي ما ينفعش حد يطلع يفهم. نعم؟ مين؟ ايوه بس خلاص ايه اصلا يعني؟ يا دكتور تاني. ها؟ احنا دلوقتي عملنا الضد. الجزء بقى اللي احنا عملنا كوبي منه قدام. ايه تاني؟ دلوقتي احنا عملنا الضد. الجزء الاحمر اللي قدام ده المفروض يتمسح عشان الكتله تبان. ده؟ حدود 2 حبل الضد عشان المفروض هو مش موجود اصلا خلاص. الجزء الاحمر ده مش تبعنا بالظبط عشان ابين الكتله اللي ورا. طيب تعالوا بقى نكمل الجزء اللي ممكن يبقى صعب شويه. نعم بس يا جماعه علي صوت. المثلثين دول بس. انا لسه ما خلصتش. ده ضل اول كده ايه بسم الله يعني. المربعات الباقيه دي في الهواء فوق.
لسه ما خلصناش على فكره. هقول لكم دلوقتي ايه اللي لسه ما اترماش. ظل الشباك. احنا اتفقنا دلوقتي انا رميت ظل الفيس الامامي. ظل الفيس الامامي. مين تاني هيرمي ظل؟ الشباك والباب. مش احنا قلنا ان الاضلاع دي 1 2 3 هيرموا ظل؟ طيب ده اهو ده هيرمي ظل بس مش هيبان. طب ده هيرمي ظل هيبان فين بقى؟ هنشوفه على الوجه دلوقتي. هو ده فين؟ مش هو ده؟ امسح الاحمر عشان تشوف. انا برمي ظل مين دلوقتي؟ الفيس ده اهو. شايفين الفيس ده؟ انا عندي 1 2 3 لسه ما رميتلهمش ظل لان دول منورين. هبدا ارمي ظل واحده واحده. في اجزاء منهم هتبان واجزاء مش هتبان. طب تعالوا الفيس ده اللي هو فين في البلان؟ الفيس ده اهو. فين في البلان؟ اللي هو ده. صح؟ نرمي له ظل 45 و45 لحد ما اقابل مين؟ اول واحد. ما اعرفش انا هقابل ايه بالظبط. هنشوف دلوقتي هنجيب من البلان دوت موجود في الحيطه فبالتالي ضله على نفسه. دوت 45 وطلعت راسي وبالتالي ظل الفيس ده هو اللاين ده اهو. 1 2 3 4 5. في مشكله في ده؟ بصوا يا جماعه فيس عمودي على الحيطه كده وبالتالي انا شايفه في الحيطه في الواجهه لاين وشايفه في البلان لاين. ارمي له ظله زي ما خدنا من شويه 45 45 45 45. الاثنين اللي ورا ظلهم على نفسهم وبالتالي جبت ظل النقطه دي والنقطه دي ورحت موصل 1 2 3 4. اداني المعين بتاعنا اهو. مفيش اي مشكله صح؟ المعين ده انهي فيه اللي هيتهشر؟ الحته اللي تحت دي. معايا في دي؟ في مشكله في كده؟ طيب الفيس اللي بعده ده نفس الطريقه هو بالظبط اهو. 1 2 هيجي كده. مش فاهمين؟ ما هو المشكله كلها ان بص انتوا بتعاملوه على انه كتله. تعالوا نمسح الظل كل الباقي ده ماهوش تبعنا. احنا اتفقنا اتفاق مع بعض الضلع اللي بينور بيرمي ظل. دلوقتي لما اجي ابص في الكتله نقفل بتاع التاني دي عشان دلوقتي النور لما النور جه من هنا من فوق من قدام وبالتالي الضلع الفوقاني ده اللي هو الحيطه من قدام نورت. كل الافقيات ضلمه. الراسيات اللي ناحيتي ضلمه والناحيه الثانيه منوره. متفقين في الكلام ده؟ عكس لما كانت الكتله بارزه. لما كانت فين البتاع ما شاء الله بتاعتنا؟ لما كانت الكتله بارزه والنور جه من هنا بقى اللي قدام واليمين والشمال واللي فوق هم اللي منورين. طب لما كانت الكتله غطسه بقى العكس. اللي تحت هو اللي منور والوش الخارجي واللي الناحيه اللي هناك. يعني بالظبط شايفين الشباك؟ النور لو جاي لي في الشباك كده ضوء الشمس جاي من ناحيه اليمين كده. الضلع اللي ينور مين؟ الحيطه الخارجيه وارضيه الشباك الجالسه والضلع اللي من ناحيتي. الضلع اللي ناحيتي ضلمه والبطنيه ضلمه والوش الداخلي كده هيجي عليه النور مش مشكله. ما هو مش هيرمي على حاجه. يبقى انا عندي البطنيه اللي الضلع اللي هناك الراسي هو اللي منور والضلع اللي تحت. وبالتالي الضلع اللي تحت مش محتاجه في حاجه لانه خلاص هو الارضيه. يبقى انا رميت ضل الحيطه الخارجيه وهرمي ضل اللي هناك. ماشي؟ اللي هناك اللي هو مين في الواجهه؟ اللي هو الضلع ده اهو وده اهو وده اهو. الضلع ده وراه حيطه وبالتالي كل الظل بتاعه هيترمى في الحيطه. ما هوش مشكلتي.
وان كان لو رميته برضه هيطلع نفس النتيجه 45 45 لحد ايه؟ لحد ما اقابل ال 45 اللي جاي من الارض واطلع راسي. يديني المعين بتاعي اهو 1 2 3 4. الحته دي في الحيط، يبقى الظل بتاعي فين؟ ماشي؟ نفس الكلام هنا هو يبقى انا عندي الظل بتاعي كان كل الحته اللي كانت هنا دي اللي هي كنا واخدينها هنا اهي، زائد الحتت اللي تحت دي. في مشكله كده؟ في مشكله في ضد الكلام اللي هنا؟ ده السهل يا جماعه. يعني اللي جاي كله لبخ بالنسبه للمستوى ده. في مشكله في دي الاول، لو في مشكله عيدها تاني ما عنديش مشاكل. انتوا ما شربتوش قهوه صح؟ قضيتوها رغي مع بعض وخلوا رغي ينفع. طيب تعالوا بقى نشوف اللي صعب شويه، مش كتير قوي يعني. ايه بقى اللي ممكن يكون صعب؟ شباك زي الحلو ده. ايه ده بقى ان شاء الله؟ ده شباك. الشباك ده عباره عن تجويف نص دايره. مين هيرمي ضد؟ الحيطه اللي بره هترمي ضل على ايه؟ على نص دايره. الحيطه هترمي على نص دايره. تعالوا نبدا نشوف الحيطه في كام ضلع هيرمي. ادي 1 2 3 4. 3 و4 ما هماش مشكله معاه. ليه؟ عشان هماهم مشتركين ما بين الحيطه وهيرموا على الحيطه بره. يبقى انا هرمي ضل 1 2. في مشكله في دول؟ 1 2 دولت المفروض نظريا هما 3 نقط. طب تعالوا نبدا بالرأسي عشان هو اللي سهل. الرأسي ده ضله هيجي ازاي؟ 45 لحد ما اقابل مين؟ معرفش. تعالوا نشوف في البلاد. فين الكلام ده؟ 45 لحد ما قابلت الكيرف. وده الشباك اللي بره ده البروز، ماليش دعوه بيه دلوقتي. ده تحت الشباك. انا برمي ضل مين؟ تعالوا اخده لكم في جنب اهو عشان نشوف الكلام ده. ادي الرسمه بتاعتنا عادي خالص اهي. عباره عن شباك نص دايره في حيط. 45 تاني الضوء جاي على 45 كده وكده. على نص الدايره. جه على نص الدايره، ايه المشكله؟ ماشي، ما الحته اللي جوه اللي هناك هي اللي هتنور. ماشي. هي اللي هتجمع الناحيه الثانيه. لحظه، انا برمي ضد الحيطه الخارجيه على الكيرف. لسه ما جيناش على سيره الكيرف هيرمي على نفسه ولا مش هيرمي. دي مشكله ثانيه. هيرمي على نفسه هتديك بلاوي دلوقتي ما تقلقش. 45 راسي 45. ادي كده اول كلام. ده ضد الحيطه على الكيرف. فين ضد الحيطه على الكيرف؟ اهو ده وده. متفقين في دي؟ فيها اي مشكله؟ تمام. الخط الافقي اللي فوق لسه ما رميناش ضد، يبقى هنشيل الهاتش عشان نشوف. الخط الافقي بدايته فين؟ ادي بدايته. نهايته فين؟ اهي. طب النقطه دي ضلها فين؟ ماشي، اسمع كلامكم وقول 45 و45. ما هي النقطه دي اصلا واقعه في الحيط، شباك، وبالتالي تضل على نفسها. يبقى انا اللي مطلوب مني حاجه سهله جدا. اوصل النقطه دي بالنقطه دي. مين بقى عبقري زمان هو اللي وصلهم ازاي؟ هنجيب اي نقط في النص عشان ايه؟
نجيب خطوات عنها. طب النقط اللي في النص تيجي فين؟ على الخط ولا على الكيرف؟ هو انا برمي ظل مين؟ الحيط. الحيط. بجيبها من الخط للكيرف، وبالتالي هتجيب لي نقطه من النص هنا 45. النقطه دي موجوده فين فوق؟ هي دي، وتقوم نازل بيها 45 واطلع راسي من مطرح ما قابل. ادي النقطه الثانيه. يبقى انا عندي نقطه 2. فهمتوا جت فين النقطه؟ اهي نقطه في نص الخط مش في نص الكيرف، لان انا برمي ظل الخط على الكيرف، وبعد ما اجيب النقطه اجيب اسقاطها 45 وفوق 45 جبت النقطه. عاوزين نقطه كمان، ولنفترض نقطه هنا مثلا واطلع بيها 45 واجيب الراس بتاعها 45 ومطرح ما قابل اطلع. يبقى انا عندي ادي نقطه 2 3 4. تعرف توصلهم بقوس؟ نعم. ازاي؟ ده الظل. هعيده تاني بس الاول هوريكم الظل بقى عامل ازاي في الاخر. ده الله يرحمه الظل. هعمله تاني. في مشكله في الكلام ده الاول؟ مش متخيلين. قشطه. طب ثواني اجيب دقيقه واحده بس اقول لك